بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، صلوا عليه وسلموا تسليما. عسلامة خياتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. ليكم وحشة كبيرة كبيرة كبيرة، والله غير توحشتكم. كيما تعرفوا مع الطريق دار عليا واحد التعب، اسكتوا برك، هذاك التعب تاع الطريق كاع وحدها تنمو كرهتها، بصح الله غالب ما عندي ما ندير. اليوم بداو صحاب الباك، ان شاء الله ربي يوفقكم. ان شاء الله كل وحده تشوف فيا عندها اختها ولا عندك انتي الباك ولا بنتك ولا، ان شاء الله ربي ينجحكم ان شاء الله وقاع تفرحوا ان شاء الله هذا العام. تاني صحاب ال BEM ربي يوفقكم ان شاء الله. قرايه زينة خياتي، والله غير قرايه نعمه، بالك وتغلطوا، ربي يوفقكم ان شاء الله. كيما تعرفوا كي يكون الباك سما الانترنت تنقطع، ما كانش حتى مع جوايه 6 هكاك ولا 5 هكا. سما هاد السيمانة ان شاء الله اذا كتب ربي سبحانه راح تشوفوا الفيديوهات نتاوعي ان شاء الله من جوايه 5 هكاك 6، على حسب وقتاش يطلقوا ال connexion. واني عارفه كي تشوفوا العنوان تدخلوا ومن بعد كيما تصيبوني لا عروسه ni والو. اللي ما يعرفونيش، ماشي اللي يعرفوني، اللي ما يعرفونيش يروحوا direct ال commentaire يبدو هاي وهاي وهاي. شوفوا جيت نحكي لكم علاش كتبت روتين العروسة، دوك نفهمكم. شوفوا صراحة راني نحس غير هذا العام اللي زعما كيما نقولوا شو نحس روحي بديت نستقر، بديت نعيش حياتي، ماشي نعيش كاع نعيش، بصح بديت شوية. مع انا كي تزوجت العام الاول تاع زواجي فات عليا العجب المعجب، اللي كي شغل بالك في قناتي الاولى هذيك اللي فيها 60,000 اللي راحت صاي، بالك هذيك كنت نحكي لكم ومنا ونقول لكم هكا روتين العروسة، بصح ما تعرفوش واش كاين. سما اليوم جيت صح نحكي لكم كاع واش فات عليا في هذاك العام نتاع زواجي. انا خياتي حوايجي شغل تاع جهازي كاع كرهتهم. علاه كرهتهم؟ ما على باليش علاه. اصلا انا كي جيت سبحان الله الغسله الاولى اللي بديت نغسل فيها حوايجي مع ما كانتش عندي لا ماشينه لا والو، قعدوا الحوايج يتقطعوا، والله غير حوايجي قعدوا يتقطعوا. هذه امنوها ولا قعدوا tellement ما كان شغل ميمتي وما امنتنيش، قالت لي كيف يتقطعوا؟ قلت لها ما راني نغسل ويتقطعوا، تنقل حاجة تفتت في يدي وما تامنيش، والله غير ما تامنيش. تقولي كيف؟ حتى جات هي تاني جات ومن بعد قالت لي خلي انا نغسل لك هاد الكسوة. كيما تعرفوا ما كانش عندي ماشينه، كنت نغسل بيديا. كي بدات تغسل عليها تريكو، والله كنت شارياته ب150,000 تريكو وحده، الحمد لله سمحوني، غير تبشش في يدها. تامنوا باللي تبشش في يدها، تقولوا ماشي غسلاته ولا حكاته، تقولوا باللي قبضت المقص وطاحت تفتت فيه، تفتت فيه تفتات. اما لكن حوايج لي كاع كيما نقولوا تقطعوا لي هكا، كيما نقول تقدروا تقولوا في ذاك الشهر وكامل، كاين الحوايج اللي فسدوا خسروا، كاين اللي بهاقوا وحدهم يبهاقوا سبحان الله، وحدهم يولوا كاع كل واحد اخر، وكاين اللي كرهتهم. سما كيما تعرفوا قلت خلي ربي يفرج ويجي الوقت اللي ربي يفرج، وكل مرة نبدل حاجة، كل مرة كيما شفتوا نبدل حاجة، والحمد لله وصلت لهذا الموصل، وصلت للوقت اللي راني كل مرة كي شغل نبدل حاجة. كيما الدراوات نحيتهم كامل تاع جهازي اللي جبتهم كامل في جهازي، نحيتهم، اللي مديتهم مديتهم، واللي ضاعوا واللي تقطعوا اللي رميتهم، واللي فزدوا فزدوا، وبديت نشري. مرة الاولى العام اللي فات شريت درابي ب les sandales كنت مخبيتهم، والعام اللي فات ربي فرج عليا كنت شريت 4 تاع دراوات. سما انا درا تاع جهازي ما قعدوش عندي درا واحد، ما قعدش. متمنيه والله متمنيه كون هكا ربي يجيب ولا حتى الشومبرا نبدلها، بصح لحد الان قلت لا، قلت الشومبرا ما نبدلهاش، خليني نشري سرير لولدي ومن بعد كيما نقولوا نبدل الشومبرا، مادام عندي شومبرا خليني نسلك بيها. tellement راني كارهتها صراحة، راني كارهتها. قلت لكم حاجة تاع جهازي اللي فات عليا كيما نقولوا في الشهر الاول تاع زواجي كرهتهم، حاجة اصلا اللي دخلت كيما نقولوا من عرسي كرهتها كاع كرهتها. وشوفوا هذه راح نحكي لكم غير جزء اللي فات عليا، كي راح نقول لكم جزء صغير اللي فات عليا. انا من عندي وعن التجربة تاعي والشي اللي فات عليا، زعما اللي راكم تشوفوا فيا تاخذوا رايي ليك وتجهزوا كامل. حاولوا تشروا الحوايج اللي فيهم الفايدة، اللي ما فيهمش الحوانيت ما غاديش يتبلعوا ولا يحبسوا ولا الحوانيت راهم كل يوم، يعني تكلي غير على دراهمك. وكي تكون عندك كيما نقولوا ب150 200 الف تقدري تشري حاجة، ماشي شرط كي قالك كلشي تشري في ضربه. انا نفضل اللي تجهز تروح كيما نقولوا، tellement الذهب راه غالي، الذهب صح راه غالي، بصح تروح تشري معليش، راه بغات تشري حاجة صغيرة وكامل تقعد لها، قلت لك حتى لا كرهتها تروح تديها وتبيعها، تقعد غير هي، ماشي كيما هاد الحوايج. الحوايج هادو اللي يفزدوا هادو، parce que علاه؟ خلي شري حاجة ما تقويش. مثال اذا درا دي زوج دراوات، اذا كيما نقولوا كوفيرتات دي زوج كوفيرتات، يا الفراش نتوما تدو الفراش كيما نقولوا الحايف، ادي برك زوج الحايف. انا ديت 12 اختي، والله انا مش عارفه وين كان عقلي، انا ديت 12، اللي مديت واللي راح راحو. تأمنوا 12 جاي 12 غير الفم اللي يهدرها. وش ندير بيهم؟ معلقين في الحيط كيما نقولوا، شادين الحيط. هذا ما كان. اولا اني بعيدة، سما ما كانش وحدين يعرفوني هنايا اللي غادي يجوا عندي وكامل ومثل ما كانش، سما انا اللي يجيني هنا جاوني غير دارنا، هذا ما كانش، ما عنديش شكون يجيني. بصح على الاقل كنت ديت 4 ماشي 12. انا زعما تاخذوا رايي ما تقووش الجهاز، تو حاجة قليله، ودوا الحوايج كيما نقولوا اللي تحتاجوهم، فهمتوا؟ كيما الحوايج كوزينه، surtout لا كان داركم وحدكم وكامل، دوا ال électroménager اذا ساعدتكم، هذه قلت لكم اذا ساعدتكم دوا ال électroménager اللي كيما نقولوا من ناحية مدخولكم يساعدكم تشرو شحال من حاجة، دوا ال électroménager بدل من هاد القراوش وهذا الجهاز تاع كي قالك الدراوات وتاع القماش كيما نقولوا باكمله. انا صراحة ندمت ندمت ندمت، واحد الحوايج ديتهم في جهازي ولا ندمتهم بلا فايده. مع تاني كنت كيما نقولوا هذاك العام نمرض فيه بزاف، كيما تعرفوا كنت les abonnés تاوعي القدم يعرفوا كنت نطيح بزاف، الله المستعان وخلاص والحمد لله. شوفوا هذا وين قلت لكم راني صح نعيش كيما نقولوا الحوايج، كيما نقولوا اني نعيش كيما نقولوا كي ندير نفهمكم، هذا وين راني نحس عروسه جديدة. والله كاين حوايج راني نخلف فيهم، راني نعاود فيهم وكيما بغيتهم، كي شغل راني نشريهم كيما بغيتهم، بصح من تاع حوايج تاع جهازي كرهتهم كامل. صرا فيا امر الله والله المستعان، والواحد يصبر ويحمد الله. هو احمد شحال فات من عام، يعني قريب 4 سنين زواج، لا انا في 4 سنين زواج راح نكملها هذا الشهر، والحمد لله فات لي فات، شتنا الحلوة وشتنا المرة والحمد لله خياتي. المهم على الصحة وراحة البال، هذاك هو الشيء. كيما هنايا كيما شفتوا هاد الدرا تاني كنت شريتو كيما هذاك الدرا اللي من قبل اللي شريتو، ما عبيتش باللي تاع بلاصة، قلتوا لي تاع بلاصة وكامل، اصلا ما جايش تاع بلاصة. نقول لكم علاه، parce que couvre-matelas جاي كيما نقولوا جاي بيض هكاك، واسميه لي، والمخده نتاعو جاية في الاخضر، ماشي كيف كيف، سما شغل تبان لي غالطين وكامل. هي صح تاع بلاصة بصح ما كل حاجة مشكل، بصح مانيش نادمة فيه، شغل مانيش في الخسارة فيه، parce que كي نشري سرير لولدي وكامل نلقاه مع جاي خضر وكامل، سما يجي للشاشره عادي normal، ماشي حاجة rose اللي تقولي ما نديرهالوش وكامل. وهنايا شوفوا هاد الدرا اللي كنت شريتو، شوفوا tellement كي قالك هي من الاحسن وكان تشري وتخيطي خير ما تشري الدرا واجد. علاه؟ انتي كي تشري انتي تعرفي couvre ال matelas اللي راح يناسب كيما نقولوا الدرا تاعك. بصح هنا شوفوا normalement الدرا ما يجي، ال couvre matelas ما يجيش في ال rouge، normalement يجي في ال rose هكاك، ما يجيش اصلا في الغوج، بصح دايرينه في ال rouge mais معليش. وكيما هنايا راكم تشوفوا خياتي la coiffeuse شفتوها وين كانت، قدمتها شوية على جال كيما نقولوا باش نشارجي تليفوناتي وكامل، كي شغل نلقى حاجة وين نحط تليفوناتي وكاع. وانتم قولوا لي خياتي est-ce que جات ولا رجعها لبلاصتها وخلاص. وكملنا. شوفوا انا نهار اللي نسيق فيه، النهار الاخر برك نمسح فيه، نفوت غير الجفاف حاجاكم، هذا ما كان. وانا كي كملت حاجة باينة باللي لازم فيها نبدلو حوايج، ما كانش كيفاه. وهنا راني نستعمل هاد السيروم، راني عاد كي بديت فيه مع شعري راه ناشف وراه يتقطع، بالك ان شاء الله ينفعني، لنفعني راح نشارك معكم ان شاء الله. وهذه هي، مشط شعري ولبس هذه البدعية وقلت نروح تم مادام راني نصور نروح نصور معكم المشتريات تاع الكوزينة اللي شريتهم. ودوك خياتي راح نشارك معكم المشتريات اللي كنت شريتهم للكوزينه نتاعي. كما تعرفوا راني نشري غير بشوية بشوية باش كي ندير التغيير تبان الكوزينة تاعي، وباش كيما نقولوا نشريهم ضربه واحدة، باينة بلي حنا ما نقدروش نشروهم ضربه واحدة. باش ديري التغيير كل مرة خطفي حاجة، عندك 100,000 اشري ديك الحاجة اللي راح تبدليها، عندك 200,000 اشري ديك، حتى تلمدي كامل الحوايج اللي تحتاجيهم في الكوزينة باش ديري التغيير اللي راكي باغياتو. ماشي غير في الكوزينة، اي حاجة راكي باغية تبدليها لازم كل مرة تشري غير بشوية باش هكاك كيما نقولوا ما تعبيش وما تحسيش. شوفوا الكوزينة déjà دوك صاي راني صبغتها وبدلتها شحال من عفسه، وراني déjà صورت، بصح ما نشاركش معكم الفيديو حتى ندير التغيير كامل، باش كي ندير فيديو ما على باليش عليكم فيكم فيه نص ساعة ولا ميهم، باش كل مرة ندير لكم جزء هكا تمنوا. لحد الان عاد عندي التصوير تاع كي صبغت وكي غيرت الكوزينة وكامل، بصح من ناحية الديكور وكامل مازال ما كملتش الحوايج. اول حاجة شريت هاد البلاستيك نتاع les nappes اللي يجي فوق الطابله. اولا نديروا les nappes، من بعد ديروا هاد البلاستيك باش كيما نقولوا لي دام ولا تاكلوا كامل تمسحوه عادي بكل سهولة. وانا نقول مع الاخر كنديروا غير les nappes الاخر وحده باينة باللي يتبهدل وكامل، سما les nappes لازم له هاد البلاستيك كيما راكم تشوفوا. ناوية نشري ان شاء الله طابله تاع لوح، بصح هادو الايامات ان شاء الله، مازال هادو الايامات ولا هادو شهرين ما على باليش. شوفوا اول حاجة كنت شريت هاد البلاستيك، les nappes مازال ما شريتوش، مازال ما لقيتش حاجة تعجبني. شريت هاد البلاستيك حيدته من جهة. كنت شريت تاني هاد السلة كيما راكم تشوفوا، تجي فيها اي حاجة، ما على باليش. normalement راني ناوية ندير فيها ديكور هكا باش كيما نقولوا يليق لي الكوزينة. وهنايا كنت شريت هاد البريق. شوفوا صراحة ما شريتوش انا، شراه راجلي، مع كيما نقولوا كان عندي الاول البراد الاول، ومن بعد اداه صحابو برا، كنتو تعرفوا فلسو بهدلوا هذاك البراد. قلت له علاش وبرادي جديد ومنا هاي، قال لي معليش خليني من بعد نشري لك واحد. كان جاب لي هذا داير 235 الف. شوفوا ما نقدرش نوريه لكم puisque فيه المراية ونبان كيما راكم تشوفوا، كيما الداخل. هاولك هايل، اذا لقيت فرصة ونبينه لكم ما كان حتى مشكل، parce que نبان كيما درت معاه ما سلكتش. شريت même هاد العلب اللي كنتو تشوفوا فيهم، كنت déjà من قبل شريت زوج، شاركت معكم الفيديو من قبل normalement راكم شافين. وهاد المرة شريت زوج، علاه؟ parce que الخزانة اللي راح نجيبها même راح كل حاجة راح نديرها في الكريادي باينة. الخزانة اللي راح نجيبها قلت نوجد لها هكا باش كيما نقولوا كي نجيبها ننظم، نعرف شنو ننظم فيها كامل. هادو عجبوني، لقيتهم زوج ب15,000، كي شغل جايين صغار، وكيما نقولوا كيما تعرفوا غير راسي وراس الطباخ ووليدي وكامل، كي شغل نشري quantité صغيرة، ما نشريش انا quantité بزاف، ولا مثلا نشري 20 في عدس، 20 في حمص، نشري غير بشوية ماشي حاجة كبيرة. وشريت هذه اللي تلصق في الحيط وكيما نقولوا تعلقوا فيها اي حاجة راكو حابينها. هذه normalement كنت خلصتها بشحال، استنوا تشوف، 15,000. وشريت هنايا السلة هذه تاع الخضرة كيما راكم تشوفوا، نهاوليك شوفوا السلة هذه شريتها غير تاع زوج، parce que علاه نشري واحدة 3 واش ندير بها الثالثة ترحم باباكم، نحتاج واحدة برك اللي ندير فيها كيما نقولوا البطاطا، واحدة ندير فيها البصل، هذا مكان وخلاص والحمد لله. هاوليك فيها زوج، هذه كنت خلصتها 50,000، لقيتها 50,000 شريتها. هاوليك شوف. ها شوفوا style تاع. وكان هذا هو الفيديو تاع اليوم، نتمنى كان عجبكم، كنت خفيفة ظريفة عليكم. خياتي حنخلي لكم قناتي هنايا، اشتركوا فيها، حاجة باينة راها قريب 700، وصلوها لي 1000 ان شاء الله، ما بقاش بزاف ان شاء الله ونلحقوا 1000 فيها abonnés. ودوك ما عليا نقول لكم غير نحبكم وموت عليكم، تهلاو في روحكم وفي والديكم، مع السلامة.